اكو حمامة يم شباكي مبيضة اربع بيوض، تجنن حبيبي. كتي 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 كتي. مرحبا بنات، تعالوا نشوف شنو جبت من جراند ماجدي مول. اول شي اشتريت من مكان اسمه مينيسو، يخبل البنات هذا المكان. اشتريت هذول الرموش، شكد ما احكي لكم. لا كبيرة علي. هاي اول نوعية، اخذت هذه ثاني نوعية، تخبل بنات، الشكل مالها يجنن. ثاني شغلة اشتريتها من مكان يبيع اشياء مال فلورمار، حرام ما اعرف شنو اسمه. اشتريت شي يصير هيجي، هو مثل شادو ابيض، نخليه على العين حتى اذا نريد نطوخ الالوان الفاتحة نخلي لونها يبين، نريد نسوي هسه الهبة الايسي، ايس، كلش هسه ترند صاير هذا، اسمه مالتي مات اي بينت. المهم هو يصير مثل الباستيل على العين حتى يكون لون الشادو كلش واضح، هيجي يصير شكله. هذا بالعكس هيجي، شوفوا. بعد بنات اخذت هذا الدريس من مانكو. بنات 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 ايش احكي عنه قليل. يصير نهاري، يصير ليلي. دقيقة، هذا شلون بيه هواي اشياء. دقيقة، يصير نهاري، يصير ليلي، يصير كاجوال، يصير للطلعات المستعجلة اللي ما تعرفين شو تريدين تلبسين. انا من النوع اذا ما اعرف شنو البس، اول شيء افكر بيه هو فستان على السريع، البسه واطلع، طويل ماكسي. الحلو بيه ما بيه فتحة، ما بيه شاكة من اي جهة، صاير قصته مثل حرف الاي، والحلق ماله 7 بس مو هواية مدلع، وبيه ردن قمرة، ما ادري اسميها قمرة، كلش حلو. وصاير بيه حزام همات، كلش جميل. دقيقة، يمكن اني اعرف اسوي اطلعه كله، يمكن دقيقة. شوفوا بنات، وي كلش حلو. وهذا هيك الظهر ماله كلش جميل. وطبعا طبعا طبعا ما ننسى حصة البيبي. شنو اخذنا للبيبي؟ اخذت له شي كلش حلو، اخذت له هذا الشورت هيجي لونه يكون فاتح، واخذت له هذا التيشيرت. شوفوا النقشة. يلا يا رب اليوم نزور الإمارات، تجنن. كل ثاني دا أحضر وأحضر، ليش ما أحضر سوية؟ شيل هذولي حتى نحضره للغسلة. يلا 1 2 3. بنات أختي راحت الشقلة وجابت لي هذه هدية. والله ذوقها حلو يجنن. صباح الخير. اليوم خميس وعندنا هواية مشاوير، يلا اقضوا اليوم وياي. وهسه العدة جهزت حتى ننطلق. نقول يا الله. هسه الصبح عندنا 3 مشاوير، أول شي نودي البيبي للحضانة، بعدين نروح سوبر ماركت، بعدين نروح محل ورد، عندنا مناسبة وأريد أجيب ورد. هذا الازدحام الصباحي اللي مستحيل يخلص. هسه وصلنا ال baby للحضانة، خلصنا من أول task. هسه أريد أروح لهذا السوبر ماركت. وصلت سوبر ماركت ماكس، هو صار يم ستار تاورز يم وزيران، فراح أدخل أجيب شوية حاجات. تعالوا وياي. صباح الخير. صباح النور. أقدر آخذ سلة؟ إيه. شكرا، عاشت إيدك. صباح الخير. وين نلقى أغراض شلون أيام وما سبحان الله. لحظة، شنو هذولي؟ بلسم. Wow، سويدن. هذا شنو؟ Conditioner. هذا كله بسترف باربي ميد وير 2028. جميل. Professional composition. تكتبوا لنا صناعة وين؟ تمام، اخذت هذا ال conditioner. بنات اذا مو زين كتبوا لي بالتعاليق. اني هبلة اتقشمر سريع. طبعا بانتين محبوبي. ناخذ الشامبو. عناية مرتبة، نحتاج لنا ترطيب احنا. Okay، خلي نروح نشوف اغراض مال baby. طبعا شنو هذا السوبر ماركت في كبير وبي طابق ثاني، بس ولا يبين عليه من برا هيجي. هو اريد اخذ صابونة لبراين لانه حرفيا ما اسبح هيجي. نجرب هذه صابونة حتى عينه لا تدمع من اسبحها. شوفوا هاي دنفوشة، براين يحب الوانها وما يبكي منها. ناخذها. هسه خلصت مسواق وباقي مشوار المحل الورد. يلا خلينا نروح. هسه وصلت المحل اوسكار مال ورد، بس وصلنا من ورا. خلينا نشوف راح نقدر نصور. الله، حقا يكون محل مال ورد. المكان ولا غلطة. صباح الخير. عادي نفوت؟ Oh my god، بشهر تموز وادخل بهيجي مكان. I'm so lucky. هذا حبيبي هذا. خلينا نشوف شلون نرتب لنا الورد. هكذا؟ قاعد ساجي. يجنن لو لا؟ يجنن لو لا؟ منو هاي المحظوظة؟ راح تاخذ هيجي باقة حلوة. الوالدة ناسكة. اكيد راح نحط لها الابيض، هذا اللون الوردي، هذاك المفتح، بعد الباقي انت ها، ومن هذاك الباقي عليك. ماشي. بس ما اخذت من هذا اللون كاكا. عاشت ايدك. هذا؟ اي اريد هذا. هذا شنو كان اسمه؟ فيرونيكا. فيرونيكا. في لو بي؟ لا، في. فيرونيكا. هاي الهدية. خلي أحمر. الله يخليك. تريد احمر؟ انت. تملي معاك، ولو حتى بعيد عني في قلبي هواك. تملي معاك، تملي في بالي وفي قلبي ولا بنساك. تملي وحشني لو حتى بكون وياك. تملي معاك، ولو حتى بعيد عني في قلبي هواك. تملي معاك، تملي في بالي وفي قلبي ولا بنساك. تملي وحشني لو حتى بكون وياك. هسه خلصنا مشوار الورد، راح نروح مثل الورد للبيت، لأن هذا الحار مستحيل يخلي الواحد يفتهم. قصتها على الانستغرام. هاي منو يمي الصبح؟ منو هاي؟ هاي الحلوة. اختلفت لهجتي، تضل عليها. تاخذ يروح يم ماما. يلا امشي روح عند ماما، امشي. هاي الأمورة مالتنا هاي. يلا الله. يلا سؤال على السريع، حزروا الطبخة. شجر باذنجان كلها مقالي، وعندنا هاي الخلطة مال لحم. صباح الخير نانا. أكلة عراقية بامتياز. هسه سوينا ال soup ماله، ونخليها على النار هيجي، نقبضها ونعوفها، بعدين نطبق التمن وامورنا لوز اللوز. طيب يا جماعة، راح اشوفكم الروتين مال شعري شلون اني اسوي. اول شي استخدم هذا الموس. انتو تسألون هذا وين القبغ؟ ابني عاشق للقبغات. واستخدم هذا همينه volume ينطي، وهمينه heat protection، فكلش احبه بصراحة. يلا ناخذه. خليه على كل الشعر، وبالأخص الفوق. كلش يعجبني هذا الوقت، خصوصا مع الشعر. شكد اشوف tutorials يعلمونا شلون نهتم بشعرنا، شلون نسويه. والله هذولا شو نقدم لهم وهم هالقد مقدمينا. ناخذ الشعراية ونبخلها. زيت مالي المفضل مال الشعر هو هذا. يا جماعة اشتريت دايسون، بس والله مو الأصلي، ما أخذت الأصلي لأنه too much عليه. طيب بنات، هسه اني سرحت الشعر، ما اعرف اذا يمكم مبين، وراح استخدم هسه هذا البار. خلصت شعري، لفيته كله. هسه شنو عندي؟ عندي اسوي شعر ماما، خليكم وياي. راح استخدم لها هاي شنو؟ هاي القذلة وفي اشكال تقللين مني ابتسام؟ ليش تقللين مني؟ هاي القدلة. راح اخلي لها نفس المنتجات اللي انا خليتها الي. اكيد الاول والاخير موس الشعر. ماما حطي النبونات. هي يوميا ماما انا جاي مسوي شعركي. وانا ما اريد اغسله يعني من ارجع بالليل. وليش تغسلينه؟ يبقى لك 3 ايام، هذا حافظ لك على شعرك كله. نداريها اليوم البسمة. كان هي بسمتنا. وخلصت شعر الوالدة، شوفوا لي القصة مالتها، بس هاي أنا ما قصيت، أنا بس شسورت لها. هسه هذا حتى اليوم تطلع أميرتنا. طيب بنات، هسه صار وقت الميك اب، راح اخلي شارلت. هسه راح استخدم ال concealer من Huda Beauty، هذا اصدار جديد، رغم انه اني احب اصدار سنة 22، كان هواية احلى. يجي الوان ترابية، وراح استخدم منه بس هذا الاسود. ثاني واحد من Tati Beauty، هذا ال palette خطير، وراح استخدم منه هذا الرصاصي ويا هذا همينه حتى اسوي تدرج الالوان. كشخة اليوم برعاية هاي الشنطة الرهيبة، بس ما ادري هي ما طالعة بالتصوير مثل ما بالحقيقة، شلون تضوي وتنطي الوان، لازم اعدل ال settings. بس هاي الشنطة اخذتها من سولي سليمانية. ليش روعة جاية؟ ابوي ابوي، شوفونا شوفونا راساتك، الله قبانو قبان فتانو، غاروا عيني، غاروا غاروا. ضايج يعني الحرارة والجوع هم يأذون البني آدم. ها ماما. عندي بابا بابا. وهاي بيبي قامت تبكي. هسه نروح نجيب بوكيه الورد وبعدين نروح للمطعم. يلا. سوينا هيك little surprise للوالدة يلا. لأنه سوينا عيد ميلادها. Peekaboo. Peekaboo. وهيجي احنا نقضي السيارة ويا أغاني الأطفال. هسه احنا وصلنا ل Oscar Flowers حتى ناخذ الباقة، أشوفكم الباقة شقد حلوة. شوفوا يا جماعة، هاي البوكيه اللي سويناها الصبح صارت تخبل. So هسه وصلنا للمطعم، خلينا نشوف الأهالي وين قاعدين. هاي صار لنا هواية ما طالعين سوا ويا العائلة كلها. حلو، حبيت المكان، متروس ما شاء الله. وانت بتكلمني هو في نص اليوم قابلني هو. قولي قولي يا حلو من الله جابك، قولي يا حلو من الله جابك، خزن جرح قلبي من عذابك، خزن جرح قلبي. الأربعة يا سيدي. يلا روحي بابا، تروحي نامي وياهم. يلا bye bye. وبهيجي انتهى سمعت السهرة. بابا ايش قال؟ قالت لا كلتكم تنجون.